كتاب فقه الأسماء الحسنى تأليف الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر يحفظه الله. وإياك حبيبي. اسم الله الهادي. يا رب تهدينا اللهم. قد ذكر الله هذا الاسم في موضعين من القرآن، وهما قوله سبحانه: وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم، وقوله: وكفى بربك هاديا ونصيرا. يا سلام. والهادي هو الذي يهدي عباده ويرشدهم. يهدي هو الذي يهدي عباده ويرشدهم. عباده، أيوة، مفعول به، هو الذي يهدي عباده. أيوة، جزاك الله خير. هو الذي يهدي عباده ويرشدهم ويدلهم إلى ما فيه سعادتهم في دنياهم وآخرهم. يا سلام. نعم. وهو الذي بهدايته اهتدى أهل ولايته إلى طاعته ورضاه، وهو الذي بهدايته اهتدى الحيوان لما يصلحه واتقى ما يضره. فالله هو الذي خلق المخلوقات وهداها. قال تعالى: الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. فهداها الهداية العامة لمصالحها، وجعلها مهيئة لما خلقت له. يا سلام. وهدى هداية البيان، فأنزل الكتاب وأرسل الرسل وشرع الشرائع والأحكام والحلال والحرام، وشرع الشرائع والأحكام. يا سلام. والحلال والحرام، وبين أصول الدين وفروعه، وهدى وبين الصراط المستقيم الموصل إلى رضوانه وثوابه، ووضح الطرق الأخرى ليحذرها العباد. وهدى عباده المؤمنين هداية التوفيق للإيمان والطاعة، وهداهم إلى منازلهم في الجنة، كما هداهم في الدنيا إلى سلوك أسبابها وطرقها. وقوله: والذي قدر فهدى يتناول جميع هذه الأنواع من الهداية. قال ابن عطية في تفسيره: وقوله فهدى عام لجميع الهدايات الإنسان والحيوان. وخصص بعض المفسرين أشياء من الهدايات، فقال القراء: معناه هدى وأضل، واكتفى بالواحدة بدلالتها على الأخرى. وقال مقاتل: صوتك يا عبد الله. وقال مقاتل: هذا الحيوان إلى وضع الذكور الإناث. وقيل: هذا المولود عند وضعه إلى مص الثدي. وقال مجاهد: هذا الناس إلى الخير والشر، والبهائم للمراتع. قال: وهذه الأقوال مثالات، والعموم في الآية أصوب في كل تقدير. وقد قوى شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تقرير ابن عطية وأيده، فقال: والأقوال الصحيحة هي من باب المثيلات كما قال ابن عطية. وهكذا كثير من تفسير السلف يذكرون من نوع مثالا لينبهوا به على غيره، أو لحاجة المستمع إلى معرفته، أو لكونه هو الذي يعرفه. وها هنا وقفة لبيان أنواع الهداية المضافة إلى الرب سبحانه، ويتناولها اسمه جل وعلا الهادي. أولا، الهداية العامة، وهي هداية كل نفس إلى مصالح معاشها وما يقيمها، وهي هداية شاملة للحيوان كله، ناطقه وبهيمه، طيره ودوابه، فصيحه وأعجميه، وما يقيمها، وهي هداية شاملة للحيوان كله، ناطقه وبهيمه، طيره ودوابه، فصيحه وأعجميه. ومن ذلكم
هدايته سبحانه الحيوان البهيم إلى التقاء الثدي عند خروجه من بطن أمه، وإلى معرفته بأمه دون غيرها حتى يتبعها أين ذهبت، وإلى قصد ما ينفعه من المرعى دون ما يضره منه. ومن ذلكم هداية الطير والوحوش والدواب للأفعال العجيبة التي يعجز عنها الإنسان، كهداية النحل إلى سلوك السبل التي فيها مراعيها على تباينها، ثم عودتها من مسافة بعيدة إلى بيوتها من الشجر والجبال وما يعرش بنو آدم. وهداية النملة الصغيرة تخرج من بيتها وتطلب قوتها وإن بعدت عليها الطريق، فإذا ظفرت به حملته وساقته في طريق معوجة بعيدة ذات صعود وهبوط ووعورة حتى تصل إلى بيتها فتخزن فيها أقواتها. وهذا باب واسع، ويكفي فيه قوله سبحانه: وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون. والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم. الصوت. ثانيا هداية الإرشاد والبيان للمكلفين، وهي حجة الله على خلقه التي لا يعذب أحدا منهم إلا بعد إقامتها عليه. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. نعم. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. وقال تعالى: وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى. يا سلام. وقوله تعالى: وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون. أي أنه هداهم هداية البيان والدلالة فلم يهتدوا فأضلهم عقوبة لهم على ترك الاهتداء. ثالثا هداية التوفيق والإلهام وشرح الصدر لقبول الحق والرضا به. قال تعالى: من يهدي الله فهو المهتد. وقال تعالى: أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات. وقال تعالى: ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وقال تعالى: ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها. وقال تعالى: يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. ولذا أمر سبحانه عباده كلهم أن يسألوه هدايتهم الصراط المستقيم كل يوم وليلة في الصلوات الخمس. وصح في السنة النبوية عن النبي صلى الله عليه وسلم دعوات كثيرة فيها سؤال الله الهداية والثبات والصلاح والسداد والتوفيق، وسؤاله الوقاية من الضلال وزيغ القلوب، وهو أمر بيده سبحانه وحده يهدي من يشاء ويضل من يشاء. من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم. نعم. الصوت. رابعا الهداية إلى الجنة. حينما بدخولها: الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الله أكبر. وأما الهداية إلى النار فيقول سبحانه: احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم. إن تفكر العبد في هذا الاسم العظيم
وتأمله في دلالته يكشف للعبد عن شدة افتقاره واضطراره عن شدة افتقاره. عفوا يا شيخ. عن شدة افتقاره. أحسن الله عليك. الله يجزيك الخير. عن شدة افتقاره واضطراره إلى ربه في كل أحواله أيوة وجميع شؤونه الدينية والدنيوية، نعم. بأن يهديه إلى صالح أمره وأن يقيه من الانحراف والضلال. يا رب. اللهم قال شيخ الإسلام ابن تيمية: ولما كان العبد في كل حال مفتقرا إلى هذه الهداية في جميع ما يأتيه ويذره من أمور قد أتاها على غير الهداية، فهو محتاج إلى التوبة منها وأمور هدي إلى أصلها دون تفاصيلها، أو هدي إليها من وجه دون وجه، فهو محتاج إلى تمام الهداية فيها ليزداد هدى، وأمور هو محتاج إلى أن يحصل له من الهداية فيها في المستقبل مثل ما يحصل له في الماضي، وأمور هو خال عن اعتقاد فيها وهو محتاج إلى الهداية فيها، وأمور لم يفعلها فهو محتاج إلى فعلها على وجه الهداية إلى غير ذلك من أنواع الحاجات، فهو محتاج إلى فعلها لم يفعلها. اللام جازمة على وجه الهداية إلى غير ذلك من أنواع الحاجات لأنواع الهدايا، فهو محتاج إلى الهداية فيها وأمور لم يفعلها. نعم. صحيح يا شيخ. أحسنت. نعم لم يفعلها. نعم. على وجه الهداية إلى غير ذلك من أنواع الحاجات لأنواع الهدايات، فرض الله عليه أن يسأله هذه الهداية في أفضل أحواله وهي الصلاة مرات متعددة في اليوم والليلة. مرات متعددة. أن أهل هذه النعمة مغيرون للمغضوب عليهم اليهود والنصارى الضالين. اللهم اهدنا إليك صراطا مستقيما صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على رسول الله. اللهم صل على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. هذا الاسم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله وآله وصحبه ومن ولو. هذه قراءة في فقه الأسماء الحسنى للشيخ عبد الرزاق بن الشيخ عبد المحسن العباد، ونحن مع اسم الله الهادي. وقد ورد هذا الاسم ورد مرتين في كتاب ربنا تبارك وتعالى. قال الله عز وجل: وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. وقال تعالى: وكفى بربك هاديا ونصيرا. سورة الحج وسورة الفرقان على الترتيب. ما معنى هذا؟ يعني إن الله لمرشد الذين آمنوا به وبرسوله صلى الله عليه وسلم على الحق الواضح، كما نقل ذلك ابن جرير في تفسيره. وأما في قوله وكفى بربك هاديا ونصيرا، يعني وكفاك يا محمد عليه الصلاة والسلام بربك هاديا، يهديك إلى الحق ويبصرك الرشد كما قال أيضا ابن جرير. قال الزجاج سبحان الله من علماء اللغة، عند كتاب اسمه تفسير الأسماء، قال: الهادي هو الذي هدى خلقه إلى معرفته وربوبيته، وهو الذي هدى عباده إلى صراطه المستقيم. ثم استدل بقوله: ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وقال الزجاجي تلميذ الزجاج هو الشيخ وعنده تلميذه اسمه الزجاجي. الزجاج ألف كتاب اسمه تفسير الأسماء، وجاء الزجاجي ألف كتاب اسمه اشتقاق الأسماء. قال: الهادي يهدي عباده إليه ويدلهم عليه وعلى سبيل الخير والأعمال المقربة منه عز وجل. وقال الإمام الخطابي رحمه الله في كتابه شأن الدعاء، قال: الهادي هو الذي من بهداه على من أراد من عباده فخصه بهدايته
وأكرمه بنور توحيده كقوله تعالى ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وهو الذي هدى سائر الخلق من الحيوان إلى مصالحها وألهمها كيف تطلب الرزق وكيف تتقي المضار والمهالك كقوله تعالى الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. قال الحليمي في المنهاج وذكره ضمن الأسماء التي تتبع إثبات التدبير له دون ما سواه، ونقله البيهقي أيضا في الأسماء ووقع عنده أيضا في سبيل النجاة. قال وهو الدال على سبيل النجاة والمبين لها لئلا يزيغ العبد ويضل فيقع فيما يرديه ويهلكه. وقال البيهقي في الاعتقاد الهادي هو الذي بهدايته اهتدى أهل ولايته وبهدايته اهتدى الحيوان لما يصلحه واتقى ما يضره. وقال السعدي رحمه الله في تيسير الكريم الرحمن في تفسير كلام المنان قال الهادي أي الذي يهدي ويرشد عباده إلى جميع المنافع وإلى دفع المضار ويعلمهم ما لا يعلمون ويهديهم لهداية التوفيق والسداد ويلهمهم التقوى ويجعل قلوبهم منيبة إليه منقادة إلى أمره. شوف الكلام الجميل، هذا غيض من فيض من ما ذكره أهل العلم في اسم الله الهادي الذي ما ذكر إلا مرتان في القرآن الكريم كما ذكرنا آنفا. كلمة الهداية يا إخواني في اللغة العربية تعني الدلالة برفق. الهداية تعني هدى يهدي هداية فهو هاد ومهتد، تعني الدلالة برفق، مو الدلالة بعنف، لا الدلالة برفق. ولذلك الله تبارك وتعالى هدى وهدى برفق. بكيف كان هذا الرفق؟ بإرسال الرسل وإنزال الكتب والشرائع وحلمه تبارك وتعالى على عباده. فلما تأتي الآن أنت تعيش مع اسم الله الهادي تبارك وتعالى تجد أنك أنت تردد هذا في صلاتك 17 مرة في الفريضة فقط وجوبا ركنا. اهدنا الصراط المستقيم. يا الله، هل استشعرنا هذا حبايبي؟ هل استشعرنا حين بنصلي لما نقول اهدنا الصراط المستقيم؟ طيب ايش هي الصراط المستقيم؟ هي صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور كما في آخر سورة الشورى. وصراط المستقيم هذه صراط مين؟ صراط الذين أنعمت عليهم. مين هم؟ وضحتها سورة آية النساء أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. لما تمر في قول ربنا عز وجل في مناظرة موسى مع فرعون، لما فرعون بيقول له مين انت ربك يا موسى؟ قال فمن ربكما يا موسى؟ رد عليه قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. هذه هي الهداية العامة، هذه هي الهداية العامة التي هدى الله بها كل الخلق. النحل يهديها إنها تروح وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. هذا الحيتان في البحر، هذا الغراب، هذا البواشق، وهذا الشاهين، وهذا الصقور، وهذا الأغنام، وهذا الإبل، هذا كل هدول. هذه الآية هزت فرعون وقضت على زعمه الربوبية في كلمات موجزة، في كلمات موجزة أيها الكرام الفضلاء. هل الهداية تقتصر فقط على الإنسان؟ لا، على الإنسان والحيوان. الهداية العامة للجميع، الهداية العامة للجميع، للإنسان وللحيوان. فلما قلنا لا الهداية
دلالة على إيه؟ طريق الخير برفق، أن أدلك على الطريق برفق، هذا تسمى إيش؟ تسمى هداية. ولذلك العرب يسمون الدليل اللي يكون في الصحراء يسمونه هادي. ليه؟ لأنه يأخذك كده برفق كده، سبحان الله، يأخذك برفق لكي يدلك على المكان. ولما تتأمل في ذلك، تأمل في قصة النبي عليه الصلاة والسلام لما كان مهاجرا فارا هو وأبو بكر رضي الله عنه وأرضاه من قريش، سبحان الله. ولذلك في رجل قال لأبو بكر، يسأل أبو بكر: من هذا اللي معاك؟ قال: هذا هاد يهديني الطريق. الله أكبر. قال له: هذا هادي يهديني الطريق. وهذا فيها معاريض. الأعرابي فهم أن هذا دليل، وأبو بكر يقصد أن يهديني الطريق إلى الله تبارك وتعالى. فهذه هي معنى الهداية. هل احنا تأملنا اسم الله الهادي؟ الله هدانا، جعلنا شهر رمضان للتوبة والغفران، ولسه في ناس مفطرة في رمضان، الله يعافينا وإياكم، شغالين في حفلات، نسأل الله السلامة والعافية، ينتظرون متى ينقضي عنهم رمضان، وكأنه قد حبسهم عن شهواتهم وعن أمورهم. إذن يا أخواني، كل إنسان يأخذ بيدك للخير، هذا يسمى إيش؟ يهديك لهذا الخير، يدلك على هذا الخير. اسم الله الهادي، إيش الهدف منه يا أخواني؟ أول حاجة، اسم الله الهادي يدعو البعيد، يقول له: تعال أنا الهادي، أهديك الطريق، خذ قرآني وخذ سنتي. أيضا نستفيد من هذا لكي يؤثر في حياتنا قول الله عز وجل: والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. أن الهداية تزيد وتنقص أيها الكرام الفضلاء، عقيدتنا. وأن سبحان الله نستفيد من هذه أننا علينا أن نكون من أهل الرفق. الهداية الأنواع اللي مرت معانا هذه في الهداية، قلنا الهداية العامة وانتهينا منها: والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى. وأيضا هداية التوفيق للإيمان، هذا لا يملكه إلا الله عز وجل، إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. وهداية الدلالة، وإنك لا تهدي إلى صراط مستقيم، والهداية إلى الجنة. وقالوا: الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والهداية للنار: فاهدوهم إلى سواء الجحيم. شوف الهداية العامة هذه أخي الحبيب المبارك، كل مخلوق مقدر ومهيأ لهم. تلقى الطيور سبحان الله تهاجر من أقاصي أدغال جنوب الكرة الأرضية إلى شمال الكرة الأرضية، تأخذ مسافة 20-30 ألف كيلو متر، سبحان الله، لا تخطئ طريقها أبدا. حتى تجد أن سبحان الله المتخصصين في علم الطيور يتعجبون، سبحان الله. حتى في مرة سووا لهم كده تجربة، سبحان الله، بإصدار إشارات كهربائية لرصد إن كان في المخ بوصلة طبيعية، فالطير لو أخطأ الدرجات لابد أنه سيخطئ السير. لقوهم سبحان الله العلماء كانوا وقفوا عاجزين عن هذا، ما قدروا يأثروا على طريق الطيور حتى وإن شوشوا عليها. القنفذ يا أخي، هل تعلم سبحان الله واحد من العلماء في علم القنافذ قعد يحكي عن مراقبته لقنفذ كان يأكل من تعبان ميت، كان يراه سبحان الله يتوقف ثم يذهب إلى شجرة يأكل من ورقها، ثم يعود ويأكل من التعبان، ويعاود يأكل شوية من التعبان الميت وبعدين يروح يأكل من ورق الشجرة. هل تعلم سبحان الله، يقول لك بعدين لما حلل ورق الشجرة وجدوه إنه بيقضي على سموم الأفعى، سبحان الله، يقضي على سموم هذه الأفعى. شوف سمك السلمون هذا يولد في البرك والمستنقعات جنب مصبات الأنهار في أمريكا الشمالية، ويبدأ السلمون الصغير ينمو ينمو ينمو، والأم تقوم على رعايته لمدة سنة، حتى إذا بلغ عامه الأول تموت الأم، سبحان الله. يبدأ هذا السمك الصغير يخرج من الجدول ثم ينطلق بعد ذلك إلى الشواطئ في أوروبا وفي فرنسا، مسافة 3200 كيلو، يخرج من نهر إلى نهر، من مرتفع لمرتفع، من بحر وهكذا لحد ما يصل إلى أموره. ويبدأ سبحان الله رحلة العودة عكس التيار، فيقفز 3-4 متر
عشان يقاوم الشلالات، ثم يعود إلى مكانه الذي ولد فيه فيضع بيضه فيربيه لمدة سنة لكي يموت ويخرج الجيل الجديد. شوف العقرب سبحان الله، العقرب تقتل زوجها في الزواج بعد ما يعني يقوم بتلقيحها، وبعد ما تولد هي تموت ويتغذى عليها أولادها لكي يكبروا، وهكذا دورة الحياة. من الذي هدى؟ سبحان الله، الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. شوف النحل سبحان الله، النحل هذه اللي تمشي مسافات طويلة بتعمل ديسكفرينج وتعمل استكشافات وتعمل كذا وترجع للخلية، وما تسمح بدخول النحل اللي تكون فيها أي نوع من التلوث حتى تنظف نفسها إلى غير ذلك، وتبني الخلية بناء عجيبا متينا غريبا سبحان الله إلى غير ذلك من مثل هذه الأشياء. من الذي هدى هذه؟ هو الله الهادي تبارك وتعالى، هو الذي هداك وهو الذي هدى كل هذه المخلوقات. ويجي الملحد يتعجب الآن، يقول لك أنا الآن يعني لا أؤمن بالله عز وجل. نقول طب كورونا، يقول لك أيوة في كورونا صح، وقفت العالم كله. طب كيف أنت تؤمن بكورونا وهذه ليست مرئية ولا غير ذلك؟ يقول لك أنا ما أؤمنش بالله عشان ربنا ما هو مرئي، أنا ما شفت ربنا بعيني. طب شفت كورونا أنت؟ علمت بها؟ أحسست بها؟ من الذي هدى كورونا أن تتشكل، يحصل لها عملية الموتيشنز، إن هو يحصل لها عملية الطفرة وتتغير من بلد لبلد ومن قارة إلى قارة. أيضا أيها الكرام الفضلاء، إيش هي وسائل الهداية؟ شوف وسائل الهداية الكتاب والسنة التي نزلت وبيان النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أيضا التأمل والنظر في آيات ومخلوقات الله، وإن من شيء لا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم، قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. هذا عندك إذن أسباب الهداية: الكتاب، السنة، النظر والتدبر والتأمل في مخلوقات الله عز وجل. أيضا الدعوة إلى الله عز وجل، هذه من أعلى المقامات في العبودية كما يقول ابن القيم، لأن مقام الأنبياء ومن بعده المخلصين لهذا الدين، وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم. فلذلك هذا الداعي إلى الله عز وجل هذا أيضا من أصحاب الهداية، وهي نوع الهداية اللي هي هداية دلالة الناس على الخير. والنبي قال لعلي: لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. ولذلك كلنا لابد أن نتوظف بوظيفة الأنبياء. نضر الله امرأ سمع مقالتي فوعاها فحفظها فأداها كما سمعها، فربما مبلغ أوعى من سامع. وانتم شفتم يا اخوان من البشارات في الفلبين في ايام كورونا، هذا واحد وصل لدرجة انه خلاص بقى قسيس كنيسة، باستورز، سينيور باستورز، واذا به يسلم سبحان الله ويدعو الى الاسلام بعدما كان يدعو الناس الى النصرانية، بدل ان يدعو إلى الإسلام. لذلك يا أخوان نريد أن نتأمل هذا الاسم في حياتنا، وأن نقوم به، وأن نكثر من قراءة سيرة النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، لنتمثل هذا الأمر فينا، فنكون كلنا أيها الكرام الفضلاء هداة ومهديين، وندعو الله عز وجل بهذا الأمر، ونسعى إلى تعليم الناس الهداية هذه الأمور، وأن نعلمهم أمور دينهم، وأن نعلمهم هذا، فنكون بإذن الله تبارك وتعالى يعني متمثلين هذا الاسم في حياتنا. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.